السلام عليكم شباب، شلونكم؟ شلون الصحة؟ احوالكم؟ اموركم؟ حياتكم؟ دنيتكم؟ اهلا بكم بحلقة جديدة من يوميات واحد عراقي. اليوم المقلب كلش جديد، اسمه ابو زوعة. يعني نعتذر من الاشياء، يجوز راح تلعب نفسكم. كيفك؟ مو زوعة علي، مو زوعة علي على الناس. نعتذر، هذا صاحب جلابي هوي. اليوم كليتنا راح نزوع. نريد نشوف رد فعل الناس شنو. راح تلعب نفسك. هو يمكن المتابعين راح تلعب نفسهم. اسفين يا هذا، نعتذر مقدما، يعني اسفين. يلا يا اخي، مو قلت لك بعد تصعد بديلها بالهواء يا معود؟ ايش بيك؟ مو انت تدوخ، صدق تدوخ والله، تدوخ يا اخي. بس اعصابك، اوديك لاهلك؟ خل اوديك لاهلك يا اخي، والله تدوخ. بعد لا تصعد بالديلاب بالهواء، لا تصعد، لا تصعد، الله عليك، بعد لا تصعد بالديلاب بالهواء. شنو اللعبان نفس؟ لا والله دي يسوي خطيه. شنو اللعبان نفس؟ يعني شنو هو سوى لك حبيبي؟ شنو هو سوى لي؟ زوع على رجلك، شنو يعني؟ زوع على رجلي. يعني زوع على رجلك، طفل بريء زوع على رجلك، شكو بيها؟ طفل بريء شنو؟ اي شكو بيها ولا زوع على رجلك؟ ليش خطيه ليش؟ تعال تعال بس تعال، خليه يزوع بس، شوف زواعه. شوف زواعه، شوف زواعه المسكين. شوف زواعه بس، شوف زواعه. ابيض مي مي. شكو بيها اذا زوع عليك؟ ما اعرفه. شكو بيها؟ شنو اللعبان نفس هذا؟ حبيبي زوع على رجلك، شكو بيها يعني؟ يعني واحد زوع على رجلك يعني، رجلك يعني. اها. عمد اطلع هي. يا اخي شكو بيه اذا زوع على رجلك؟ بس اريد افتهم، يعني طفل بريء زوع على رجلك ما بيه شيء. شو نسوي له احنا؟ شنو يزوع علينا؟ حبيبي خليه يزوع على رجلك ما بيه شيء. زوع زوع. يا ابي قلت لك تصعد جلاب الهواء متوازي، انت ما تقول ليش بيك؟ امشي غادي لك، امشي امشي امشي، راح تتخربط، امشي. قوم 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 قوم. اشوفك عوي. يا ايش بيك فوق يا الولد؟ مريض مريض. يا المريض ولد تساعد، بتقول ليش بيك؟ لا ما مشي. يابا ايش بيك؟ ايش بيك؟ فوقاها؟ لا لا، مو قلت لك 1000 مرة بعد لا تصعد بديلاب بالهواء. قلت لك يا اخي انت تدوخ، لا لا تزوع لا تزوع لا تزوع لا تزوع لا تزوع، تعالي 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 تعالي، قلت لك بعد لا تصعد بديلاب بالهواء يا اخي، والله تدوخ. والله والله قلت لك بعد لا تصعد بديلاب بالهواء يا اخي. مريض مريض، ما بيشي ما بيشي ما بيشي ما بيشي ما بيشي ما بيشي، خطيه هو دا يزوع ما بيشي يا اخويا. معود شوف زواعه مسكين، يزوع علينا. ما يزوع ما يزوع، بس غسله بس غسله، رحمه لوالديك. شغل سله غسله بس، غسله وجهه، غسله وجهه، الله شغل سله وجهه. هاي شنو خالي؟ خالي شنو؟ يا اخي مو علينا مو علينا نزوع. هو شنو ماكو شيء؟ شنو يزوع علينا؟ شكو اذا زوع على حذاك ما بيشي. لا خالي شنو ماكو شيء، متواعد انت ما دفتي. يا معود شنو يزوع عليه؟ يزوع شريف شريف، خليه يزوع ما بيشي يا خالي. نتدمر احنا نتدمر. ها خالي خالي زوع من خالي اخوي شكو بيه، خليه يزوع على قميصه. يا ليش يزوع على قميصي؟ الله يخليك مساحة، خلينا نسحب. شنو؟ لا لا شرف. مو قلت لك لا تركب يا معود، لا تركب ديلاب الهواء، ليش ركبت؟ ما بيك حيل ما بيك. شكو شنو السالفة صديقي؟ مو صعد ديلاب الهواء والله تعبان ديلاب الهواء، مو قلت لك لا تصعد. بس غسله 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 تعبان. طيب ماكو حاجة صديقي. يا صديقي شنو السالفة؟ نقعت الولد نقعت الولد، ايش فيك؟ انت دائما تظل هيك تسوي، انا مو قلت لك تركب ديلاب الهواء. يا اخواني شو اسوي؟ عندي مرض الزواع، سحوا لي ابو زوعه. ميت ميت عاد عاد، سحوا ابو هنا ميت. ولو تعبان انت ياخذوك؟ وين ياخذون صديقي؟ ما في حاجة. غسل لك غسل لك. يا اخي مو قلت لك بعد لا تصعد بالديلاب يا اخي، والله تدوخ. هاي شلون شغله وخر هيك، والله تدوخ دوخ. مريض مريض مريض، ما بي شيء سوى بيكم. شكو بيه هذا سوى عليك؟ صعد بالديلاب صعد بالديلاب. ما بي شيء، لا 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 ما بي شيء ما بي شيء يزوع ما بي شكو. شكو بيه هذا سوى على شنو شنو ما بي شكو بيه هذا سوى عليك يعني ما دام فيك تزوع عاد يزوعك ما انا ما فيك. لا لا ليش ليش تضربه؟ ليش تضربه؟ لا لا ما بي شيء يزوع. انا قلت لك لا تركب ديلاب الهواء، مو هسه هسه ما قدرت تحكي علي، لا تركب. خرب ميسك خرب خرب ميسك خرب ميسك. ها زوع زوع زوع، غسل ليش فيك فوق انت؟ بوس زوعته بعد، بوس زوعته، بوس بوسه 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 عشان الملوحه. ها ها اعطيني مي اعطيني مي، ايش فيك؟ ايش فيك ايش فيك؟ قلت لك انا مو قلت لك لا تجي تسوي والله. ما صار شيء ما صار. دمرت الموبايل مال الولد، ايش فيك ايش فيك؟ لا لا ما صار لا ما صار ما صار شيء. قاعد تسوي ايش فيك؟ ايش فيك تسوي؟ ايش فيك؟ ايش فيك تسوي؟ مو قلت لك لا تركب؟ هاي اخوي هاي ما صار. لا انت لا وخر ما صار شيء. وخر وخر بس اهدى. ورطتني. غسل له، شوف يا معود هذا ما راح تحكي عليه. تعال اخوي هذا اخوي نمشي. شنو خلينا نحكي؟ يا اخي انا مو قلت لك بعد تصعد بدولاب الهواء. ايش بيك انت؟ تدوخ والله، تدوخ تدوخ، يا اقول لك والله تدوخ. ما بي شيء، مريض مريض شويه، تصعد بدولاب الهواء، ما بي شيء ما بي شيء. غسل لك وجهك الولد شلون؟ غسل لك وجهك؟ خطيه خطيه مريض. لا لا، عادي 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 عادي. على كيفك عيني. عادي عادي عادي، خلي يزوع عليك، خلي يزوع عليك، يرتاح يرتاح. لا. يرتاح من يزوع عليك، يرتاح من يزوع على هذاك. مثل عنده تقيؤ تقيؤ، عنده تقيؤ تقيؤ تقيؤ، عنده تقيؤ. هوني ايش فيك؟ وقف وقف. ايش بيك الدفعة اخوي؟ ايش بيك الدفعة؟ زوع. ايش اكو هذا زوع عليك؟ خليه يزوع على هدومك، شنو يعني؟ دمرني. هو ذا ما دمرك، شنو متواعد انت ما دام تبي؟ ايه جاي متواعد. متواعد يعني ليش متواعد؟ متواعد خطيه، مريض، انسان مريض، تعال زوع عليه، تعال. لا خليه يزوع، تعال زوع عليه يا اخي، خليه. شنو يزوع؟ خليه يزوع. وقف عيني وقف. ما بي شيء حبيبي، ما بي شيء. طفل بريد يزوع. لا لا. وش يزوع مي يعني شنو؟ واذا ما تعال غسل، تعال غسل لي ايدك، تعال تعال غسل، تعال تعال زوع عليه، تعال تعال. وخر يا اخي وخر. تعال شكو بيض زوع عليه. شباب طبعا الى هنا انتهت الحلقه. صار في سوله. لا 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 لا. تعود تعود. ايش كم مرة زوع عليك؟ ويلي. شباب طبعا ترى على فكرة شباب مي يعني شافوا. يدرون يدرون. شباب اذا عجبتكم الحلقة سووا لها like، ولا ما عجبتكم سووا لها dislike. like like. لا يعني هي سوت. لا حبيبي ما سووا لها dislike، لا عبالكم ترى شاقه. المهم سووا لنا اشتراك على القناة على مود تشوفون كل ما هو جديد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.